السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك وعلى عباد الله الصالحين. मेरे सीने में तेरी याद हो, मेरे सीने में तेरी याद हो, मेरी दुनिया में तू ही आबाद हो, मेरी दुनिया में तू ही आबाद हो। मेरा रूए बदन में साज हो, या रसूल अल्लाह की आवाज हो। السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. يا ربي صل على النبي المصطفى، يا ربي صل على النبي المصطفى. ما دام وجهك باقيا يا ذا العلا، ما دام وجهك باقيا يا ذا العلا. يا ربي صل على النبي وآله، يا ربي صل على النبي وآله، يا ربي صل على النبي وآله. ما كوكب في الجو قبل كوكبا، ما كوكب في الجو قبل كوكبا. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. يا أبا القاسم يا أبا الزهراء يا جد الحسنين يا حبيبي. سلام عليك سلام عليك سلام عليك سلام عليك. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. ثم الحسين والحسن ريحانتان، وبفاطمة هي بضعة من مصطفى. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا مصطفى.